اليوم راني جيت من l'Écosse، l'Écosse Londres، من Londres ل Paris، Paris Alger، spécialement على جال الخضرة و bien organisé. شوف الكيران bien، تركبوا باطل حتى للستاد، ما كاين ni les voyous ni والو. اليوم نسيبورتيو الخضرة وعلى الخضرة نموتوا. 1 2 3، viva l'Algérie. اليوم رانا في رويسو وين يتنقلوا المناصرين، كما نشوف الحافلات متوفرة، وفرت لنا حافلات متخصصة بالعائلة، يعطيهم الصحة. وتانيك ان شاء الله نتمناو اليوم نربحوا ونتأهلوا للدور الثاني من المجموعات، ونتمنى انه ربي يوفقنا ان شاء الله وننظموا كاس افريقيا 2025. رانا رايحين نشوفوا l'équipe nationale، ان شاء الله نربحوا وربي يوفقنا. 1 2 3، viva l'Algérie. C'est la première fois. هادي راهي سينما كاع، واش بيه. On est l'un des meilleurs pays في l'Afrique، les stades، الاستقبال، le transport، الحمد لله، زهو les gens فرحانين. الحمد لله، on a واستغفر الله يا ربي، c'est le meilleur stade. واش ما يخلعوناش les Européens، ولا عندنا ستاد خير من تاعهم. المحطة المعدومين، au plat، القبة و الصابلات. فيما يخص les points هذوما، les 4 points، la moyenne تاع 25 bus par point، وإلا خصو راح ندعموهم الحافلات تاع ال réseau. تسمى إلا كانوا المشجعين لحقوا بقوة ولا sur place، ندعموا بالحافلات اللي راهم في ال réseau تاعنا. ورانا les deux مقابلات اليوم، عندنا الاولانية اللي ماشي تاع واسمو على 5، وال deuxième على 8 تاع الليل، ونستناوهم حتى تخلص المقابلة ونرجعوا اخر مشجع. راكم لاحظتوا هذه العملية اللي قمنا بها في الماتش الاولاني والماتش تاع l'ouverture، الحمد لله حتى les bus ولاو فارغين كاع. حنا اللي خرجنا حتى 1 تاع الصباح، حنا خرجنا الاخرانيين من تما، ورانا هنايا حتى 6:30 تاع العشيه، ومن بعدك نتنقلوا لملعب نيلسون مانديلا باش نحضروا لل retour. 1 2 3، viva l'Algérie. 3 2 1، Algérie number 1.